السلام عليكم، يعطيكم العافيه. اليوم هو اول يوم مثل ما وعدتكم ان هالبرنامج بينزل حقكم. طبعا هالبرنامج مثل ما وضحنا في الفيديو التوضيحي لزياده الوزن وزياده العضل. طبعا انت بتزيد عضل ولازم تركز ان اول شيء تغذيتك، شد حيلك بالتمرين وبعدين تغذيتك، اي شيء ما يصير. سو جايز اليوم تمارين. باليوم الاول بيكون صدر زايد ظهر، 3 تمارين صدر وثلاث تمارين ظهر. مثل ما انتم ملاحظين الحين عندك في البورد بيكون اول تمرين صدر مستوي، ثاني تمرين دمبلز علوي للصدر، دمبلز صدر علوي، تمام. ثالث تمرين بالاوبر، اوكي، بيكون ترايسبس، بيكون صدر في نفس الوقت الجوانح. معناته تمرين بين الظهر وبين الصدر والذراع. التمرين الرابع بيكون السحب اللي هو لورال بول، اوكي، مثل ما واضح عندك. وخامس تمرين بيكون بار سحب، وسادس تمرين بيكون سحب كروس بحبل المقاومه. جايز ليتس جو. نحمي اول شيء، نحمي الذراع بشكل عادي، اوكي، والرجل، وبعدها بنحمي بالاوزان. ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي، الحين ايد الحال. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الايد الثانية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي جايز، افتح ايدك سكر. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي، شد على ايدك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي، نزل للرجل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زين محمد، نحن نتمرن صدر ظهر، شو دخل الرجل؟ لا، لازم تحمي جسمك كامل. 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي جايز، الحين انت تفتح ريلك، اوكي، تنزل. 1 2 معاي، ليتس جو. 3 4 5 6 7 8 9 10. الحين سكر ريلك، ابغيك تنزل كامل وترجع. اوكي، 1 اوكي، 2 اوكي، 3 اوكي، 4 اوكي، 5 اوكي، 6 7 8 9 10. اوكي جايز، الحين بالاوزان تاخذ وزن 3 كيلو، تلعب باي. اوكي، 2 3 4 5. اوكي، الحين تسوي جانبي. 1 2 3 4 5. اوكي، فوق. 1 2 3 4 5. اوكي، في النص. الحين نزل لتحت. 1 2 3 4 5. اوكي، على فوق. 1 1 2 2 3 3 4. روح. 5. انت يا تحمي تراك الحين تنزل تحت. اوكي، كانك بتسوي تمرين داد ليفت بالدمبلز. 1 2، اهم شيء الاحماء جايز. 3 4 5. كمل. 6 7 8 9 10. اوكي جايز، الحين ترجع الدمبلز، تسوي تمرين بوش اب. تمام، ليتس جو. 1 2 3 4 5. ريح لازم تحمل. الحين تمرين صدر عندك، مش الاوزان عاليه، فانت لازم تحمل العضله، تكون العضله جاهزه للتمرين.
ليتس جو مره ثانيه. 1 2 3 4 5. اوكي ريح. ايزي ايزي. محمد بعد ما بدينا وحاسين بتعب. اي ما في بس. ليتس جو. 1 2 3 4 5. اوكي جايز، الحين عندك التمرين بيكون صدر مستوي مثل الاغراض اللي انا خبرتك عليها. لا تحاتون موضوع التصوير، لانه انت بتكون لك زاويه بهالطريقه، وفي نص التمرين بتشوف زاويه من الامام عشان تعرف الذراع وين ماسكه. هاي الطريقه على اساس ما ابغي حد يغلط تمارين الحديد بالذات. طبعا ما بيكون معاها تمارين هوائيه، انت عندك 6 تمارين بس حديد، بس حديد. اوكي جايز ليتس جو. عندك اول تمرين بيكون صدر مستوي. الوزن اللي ابغيك تشيله مثل ما وضحت لك في الفيديو التوضيحي. الحين نحن عندنا 4 جولات، 10 8 6 5. اول جوله بتكون 10 تكرار. اوكي ليتس جو. بعدها بنريح من 40 ثانيه ل 60 ثانيه. طبعا نحن بنريح 60 ثانيه. ليتس جو جايز وياي. هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي هذه اول جوله وخلصناها. الحين انت بتريح عندك بتريح يا خالي دقيقه. اوكي الحين الجوله الثانيه بيكون عندك 8 تكرار. فجايز خلونا نزيد الوزن. اوكي من 50% نبغيها تكون 55%. اوكي بعد اسبوعين حاول تخلي من 50 ل 60. يعني كل جوله في اول اسبوعين خل نسبه المقاومه تزيد عليها 5%. بعد اسبوعين زيد عليها 60%، زيد عليها 10. يعني اسبوع 5%، اسبوع 5%، واسبوع 10%. اوكي جايز اوكي ليتس جو جايز. الجوله الثانيه وياي 8 تكرار. ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8. اوكي هاي ثاني جوله وخلصنا. اوكي جايز اوكي ايزي. اشرب ماي، اشرب ماي. الحين بعد ثالث جوله بعد بتزيد 5%. ترى جايز 5% مو شرط انك انت تشيل 5%. تزيد 5 كيلو، تقدر تزيد 2.5 على حسب قوتك. اوكي اوكي هاي نزلنا 5 بحط مكانها 10. اوكي صار 30 يمين و30 يسار. طيب وضعك في الروب دقيقه راحه. فالدقيقه انت شو تضبط الوزن، لا تقعد وبعدها تريح وبعديها تصير تضبط الوزن. لا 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 لا، ضبط خالي وقت التمرين وقت الراحه. اوكي 10 ثواني باقي، معناته شو؟ تجهز. اوكي يلا هذه الجوله بتشيل 6 تكرار. ليتس جو. 3 2 1 جو. 1 2 3 4 5 6. ايزي جايز ايزي. نريح دقيقة بعد. اوكي حسيت بمقاومة اكثر، حسيت اني انا انزل
الوزن بشكل صحيح وانا طيب. اذا انت حسيت ثقل، حسيت يا الله يا الله قدرت على السته، كمل الجوله الرابعه بنفس الوزن، ما في اي اشكال. على اخر جوله تقدر تكمل على نفس الوزن. اما انا الحمد لله اموري طيبه. اذا حد معاي نفس الوضع، هاي 5 كيلو حطينا. اوكي جايز، اهم شيء شباب بنات، تبى تزيد عضل شد حيلك بالتمرين، خاصة بالحديد. هيك كنتوا تبون جدول زيادة وزن، شد حيلك خالي، بس هذا بعمرك. انتبه، لا تشيل وزن فوق طاقتك. انا ما اتحدث معاك انك انت تخرج عن موضوع طاقتك. انا لين الحين ما قلت لك تحمل فوق ال 110 او 150. مستوى مقاومتك ال 100. يعني انت اذا كنت تشيل قبل 10 تقدر تبدا من 2.5 4.5 6.5 لحد بعدين تقدر توصل نفس مستواي ويمكن احسن. اوكي طافت دقيقه جايز، ليتس جو. 5 تكرار، شد حيلك اخر جوله. هاي اوبا، 1 2 3 ها 4 اوكي لاست 5 اوبا. اوكي ايزي ايزي. خلصنا التمرين الاول. التمرين الاول خلصناه 4 جولات 10 8 6 5. امور طيبه. بديت ب 20 كيلو. اوكي كان 20 يمين 20 يسار 40 كيلو، بمعنى خلصت على اخر جوله كم جايز؟ 30 60 70. الامور طيبه. اوكي ننتقل للتمرين الثاني. اوكي بيكون عندنا دمبلز علوي. اسحب الكرسي تخليه علوي. اوكي حط طريقه الكرسي. اوكي هاي وضعيه الكرسي العلوي. اوكي يكون لهذه المنطقه. بتشوف صوره للعضله. ليتس جو جايز. عندك 10 ثواني بتشد دمبلز. عندك 4 جولات. حاول تشد دمبلز على مستوى طاقتك. اوكي فانا ببتدي ببتدي ب 8 كيلو. اوكي 8 مشكله هالاوزان اللي عندي دنابلز ولا الوضع بيتغير. ليتس جو جايز. اول جوله 10 ل 12 كلهن 4 جولات نفس الشيء. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2. اوكي هاي الجوله الاولى وخلصناها. اوكي ايزي جايز. ريح دقيقه جايز. يوم بتسوي تمرين صدر علوي ابغيك تسوي هالحركه. شوف هني لو تلاحظ ظهري، شوف اهم شيء الصدر وتسوي كذي. انك الصدر ترفعه على فوق، لا تخليه نايم، لا ترفعه على فوق. اوكي تبرز صدرك وترفع الوزن بهالطريقه. طيب عشان تعطي تركيز اكثر. طبعا الصدر العلوي في طريقتين له. طريقته شوي يكون كرسي عالي زياده، الطريقه الثانيه يكون شوي نازل بين هذه وهذه. طبعا هني يوم انت بتسوي هاي تعطي تركيز قوي على الصدر العلوي مع شويه اكتاف. بس جو جايز التمرين الثاني التمرين نفسه الجوله الثانيه قصدي ايزي. رفعت الوزن. ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2. اوكي رجعنا الوزن. زدت انا الوزن طبعا. اوكي ريح دقيقة. اوكي الجولة الثالثة بعد برفع وزن. اوكي
بس هني اوزانك لما يكون التكرار من 10 ل 12 خلى اوزانك تكون من بين 50% ل 70%. طيب طبعا بالفيديو التوضيحي لو انت شايف انه ما سويت له سكيب ناس بعض الناس كثير يسوون سكيب ويسال، لو انت شفت الفيديو التوضيحي تعرف شو اقصد ب 50% و 70% و 80%. اوكي جايز ليتس جو. الجوله الثالثه هي وياي. ها يلا ها اوكي ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2. اوكي ها اوكي ريح دقيقة. طبعا اذا انت تشوفني انا ما اخذ راحة دقيقة ايزي خليك معي لانه ما تحتاج انت تريح اكثر عن دقيقة، يعني بين 40 و 60 وضعك تمام. اوكي طبعا مثل ما لاحظت وخليت البار هني لان في التمارين ظهر نحتاجها، فخليت كل شيء مثل ما هو حتى الوزن. اوكي ايزي ايزي. الحين باقي لنا جوله الصدر العلوي. ايزي جايز. شوف الوزن غلط انك تشيله بهالطريقه، عادي تجيك اصابه بالظهر، فلا تتعايز، حاول انك تيجي كذي بهالطريقه. اوكي ترفعها صح. اوكي تيجي تتحرك. ها ليتس جو. اخر جوله. 1 2 3 4 وياي 5 6 7 8 9 10 1 2. اوكي جايز. اوكي خلصنا الحين 4 جولات. خلصنا 4 جولات لتمرين صدر العلوي. اوكي الحين طبعا انا طاوله الاوزان حذاكم عن يمين الكاميرا. الحين التمرين الثالث بيكون بول اوفر، دمبلز بهالطريقه وترجع. اوكي طبعا نسويه بالكرسي. اوكي ابيك تخلي الكرسي شوي كذي ها. اوكي ما يكون نايم كثير، شويه يكون مرتفع. هذا خليه مثل ما هو ما في اشكال. بالاوفر بنلعب 4 جولات 10 ل 12 شيل فيها دمبلز. اوكي يكون وزن 50%. طيب ليتس جو جايز. دمبلز تمسكها بهالطريقه. اوكي ترجع لورا كامل. اوكي ترجع فوق. خلى ايدك مثنيه طول الوقت. 2 3 4 5 6 7 8 9 وياي 10 1 لاست 2. اوكي ريح الحين دقيقة وياي. اوكي ايزي خالي. غير يوم تكون تمارين هوائية وجلد وريس وعالي الكثافة، غير يوم تكون حديد لازم ترتاح بين جولة وجولة. اوكي على اساس انك كل جولة تقدر ترفع وزن.
انت ما تجهد نفسك تقدر ترفع وزن عادي. هاي اذا انت حاب انك تزيد عضل بشكل كبير. اوكي جايز، هذا هو الفرق. اوكي يلا جايز، ها هو يلا ها رفع الوزن وياي. شوف ايدي كيف نازله. اوكي 3 اوكي 4 اوكي 5 اوكي 6 اوكي 7 اوكي 8 اوكي 9 10 1 2. اوكي جايز، لو ركزت بهالتمرين، اوكي هذا التمرين يشد لك هالمنطقه اللي تحت الابط. هني في البعض يكون عنده ترهل، فانت لما بتزيد عضل بهالمنطقه بتشد الترهل اللي فيه. تمام؟ احنا عشان نشد الجلد نبغي نحط مكانه عضل، بعدها نقدر نشيل الدهون في الفترات القادمه من البرامج، نفس تنشيف، نفس تحدي 90 يوم، مثل برنامج محمد فتنس شد الجسم، تزيد عضل. بعدها حاول انك تدخل تنشيف تدريجي عشان تستفيد. اهم شيء حاول قد ما تقدر ما تخسر العضل اللي انت كسبته خلال فتره تنشيف. يعني ما ابغيك تخسره، يعني اللي انت كسبته في فتره الضخامه حاول انك ما تخسره في التنشيف. مواضيع التنشيف ان شاء الله بتشوفون فيديوهات معلومات وثقافه نزلها، حاولوا تستفيدون من الفيديوهات هذه. ليتس جو جايز. انا شديت نفس الوزن لاني برجع مره ثانيه بحط وزن ثاني. 2 3. هذا التمرين بعد اوكي حق الزنود، ها تعتبر عضله ثانويه. 4 5 6 7 8 9 10 1 ها وياك 2. اوكي رجع الوزن. اها الحين خلينا نحط راحه دقيقه. اوكي موجود. الحين انا بشيل وزن 20 بس باسطوانه. اوكي يا جايز فكم حاول انك ترفع وزن بين جوله وجوله عشان تستفيد من التمرين. اوكي شوف انا بشيل 20 كيلو الحين. طريقه التمرين بالاوفر، بمسكها من هني. اوكي بهالطريقه برفعها. شوف اوكي جايز، عندك الحين باقي 15 ثانيه. اوكي ليتس جو نبدا بالتمرين. اوكي ليتس جو. اخر جوله، اخر جوله لتمرين الصدر. اوكي شوف كيف مسكته نفس ما وريتك. نرفع الحين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 هي 2. اوكي
ايزي جايز. ريح الحين دقيقه. اوكي بحط الوزن عشان بدأ التمرين الحين اللي هو بيكون لو راحك حق العظم حق اسفل الظهر. هي العضله بعد من مره ما مخلي شيء. الكرسي خلاص ما نحتاجه. اوكي جايز. كرسي ما نحتاجه. اشرب ماي. اوكي جايز، نفس التمارين اللي عنده مشكله في اسفل الظهر او الديسك او الفقرات اتمنى ما يسوي معي مثل ما انا وضحت في اول الفيديو من التنويه. اوكي فالحين انا بطلع نفس الربطه. اوكي قبل دائما تكلمت عنها. هذه الربطه تمسك لك البار حتى لو انت شايل اوزان عاليه المهم ما يفلت عن ايدك. اوكي ليتس جو جايز. بيكون عندنا تمرين 4 جولات 10 8 6 5 نفس الصدر. اوكي تمسك البار عادي عرض. اوكي ركز معي هني. اوكي تكون شوي ثاني عن مكان طالع شوي ثاني عن مكان ترفع تنزل ترفع تنزل ترفع تنزل. ايزي. 5 6 7 8 9 10. ايزي التمرين صح؟ شفت الوزن عادي 20. اوكي الوزن مثل ما انت لاحظت كان 50%. الحين نرفع الوزن لا 55% نفس ما اتفقت وياك. اوكي اذا واحد متمرس يقدر يزيد 10%. اوكي 6 انا 5 كيلو والله تمام. اوكي جولة ثانية بيكون عندنا 8 تكرار. حاول تركز في التمرين. اذا تحس ياك عوار في الظهر حاول انك تحط حزام يساعدك على الثبات. ليتس جو جايز. هي ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 بس 9 مفروض 8. روح من عندي يا تعرفون اني انا وايد اتحمس على البرامج اللي يكون فيها حماس وريس وكذا. الحديد هو حلو التنويع. حلو التنويع دام ان في اهداف كل واحد له هدف. حلو انك شو تنوع مش انك تظل على نفس الشيء. فاهم علي؟ انت مجبور كل جوله وجوله تريح على الاقل بالحديد اقل شيء 40 ثانيه واكثر شيء دقيقه ونص. فاهم علي؟ الحين نزلت الوزن جايز. طبعا بيكون تكرار 6. اوكي ليتس جو. ها دام ان عدينا ال 40 ثانيه ورايحين للدقيقه انت تجهز عمرك للتمرين. من بديت
بتشوف ان الدقيقه خلصت. ليتس جو 3 2 1 2 3 اوكي. ريح دقيقة. اشرب مي. اشرب مية. اوكي. آخر جولة. نزيد الوزن بعد. لا حد يقول لي محمد ما عندي أوزان. داخل جدول زيادة عضل ما عندك أوزان، سامحني يا خالد. سامحني. وزن واحد ما يعطيك كل شيء. موضوع منتهي. وزن واحد لو يعطيك كل شيء كان احنا ما تعبنا عمرنا. ايزي صح؟ كنا بنحط هذاك الوزن ونشتغل فيه زيادة نقصان كل شيء. Let's go guys. آخر جولة 5 تكرارات وياي. ايه واحد 2 4 5 زين. خلصنا كذي التمرين الرابع. الحين عندنا تمرين سحب جايز. تمسك البار بهالطريقه، بوريكم الحين. اوكي تسحبه. اوكي تسحبه بهالطريقه وترجع، تسحبه جي وترجع، تسحبه جي وترجع. اوكي ف هني انا في التمرين لازم اخذ وزن. اوكي طبعا التمرين بيكون عندك 12 10 8 8 ايزي. فبحط بداية 10 كيلو. اوكي طبعا هني شوي بيتاخر الوقت لانك جالس تعدل. لا في الفيديو توضيحي موضح لك من دقيقة لدقيقتين عشان تبدل التمرين. ليش؟ لانك انت تغير الاوزان من هالشيء. اوكي طبعا الحبل تقدر تستخدمه وتقدر ما تستخدمه. اوكي جايز ليتس جو. تمرين. اوكي انا هني قدام الكاميرا. اوكي بعطيك الحين طولي بعمرك 12 تكرار. تمسك البار بهالطريقه. اوكي يكون مستوى الكتف اوكي ملامس مع البار، يعني وقفتك العاديه. اوكي تثني عمرك شوي كذي. اوكي تمسك البار شي تعطيه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2. اوكي ريح دقيقة. اوكي شفت التمرين كيف؟ دام ان صورة العضلة تطلع لك على اليمين صح؟ ما لك اعذار تقول لي هاي حق شو؟ ها؟ الحين في سؤال للبنات. كابتن انا بنت اتمرن ظهر. طيب وين المشكلة؟ ما عندش ظهر؟ ها؟ عندش ظهر. الحين اذا انت عندك ترهل بالظهر هل معقوله ما بتتمرن ظهر؟ لا بتتمرن ظهر. عندك ترهل بالصدر بتتمرن صدر ولا لا؟ نعم بتتمرن صدر. عندك ترهل في الكتف في الذراع تتمرن ولا لا؟ نعم لازم تتمرن. هي هذه يمشط لك جسمك ويزيد لك العضل. انت تحتاج ان جسمك يكون شوي مليان. شد حيلك هذه. هي ليتس جو جايز 9 ثواني هي. ها 3 2 1 اوب. ها بعيد قدامكم الحين. اوكي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ايزي.
اوكي طبعا شفتوني زدت الوزن جايز، نزيده. حط ببالك نقطة، عندك النوت ملاحظة؟ تكتب اليوم كل جولة كم شيء. معي؟ كل جولة كم شيء. الأسبوع الجاي تشيل نفس الشيء. إذا حسيت إن هالأسبوع كانت الأوزان بسيطة، الأسبوع الجاي ترفع شوي. معي خالد؟ أوكي. محمد انت تسولف وايد، سولف وياك اضيع عليكم، ما خليك تحس بالتمرين. معاي؟ منها انت تستفيد ومنها انت تتمرن. ليتس جو. هي اوب رجع. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 هوب. ريح دقيقة. ها هوبا. ها ايزي خلاص. باقي لنا تمرين ترى على فكرة يعني. اوكي. ها زيد خالي زيد. قاعد ازيد 5 كيلو كل جولة. تعرف ليش انا ازيد كل جولة 5 كيلو حاليا في الفيديو اليوتيوب؟ عشان ما ابغي حد يتهور. ايه والله ترى انا اعرف ان في ناس صغار اعمارهم 17 16 ما ابغي يتهور، يشوفني حطيت 10 زيادة صراحة. لا خالي شوي هدي. انا ادري انك انت قوي بس هدي شوي. Let's go guys. هي ها اخر جملة. 8 تكرار. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 اوب. اوكي كذي خلصنا. وعندنا اخر تمرين. خلصنا من هذا كله. عندنا اخر تمرين سحب. اوكي للظهر. طبعا بيكون بالحبل. هذا الحبل فاهم علي؟ طبعا كيف تتحول الكاميرا على زاويه اخرى عشان انت تشوف الزاويه اللي انا بثبت فيها الحبل ولا جايز. اوكي جايز هذا الحبل ثبته بهالطريقه. شوف الحين ركز. بجيب الستب اوكي. احط الستب قدام. اوكي يعني ثبته سواء على الجدار تحت السرير، بس حط الستب بعد قدام على اساس تحط رجلك على الستب ما ترجع. اوكي تمسك الحبل بهالطريقه جايز. اوكي تبتدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي ريح. اوكي ريح الحين. باقي لنا 4 جولات وكذي نخلص تمارين اليوم. اوكي جايز ايزي الوضع. ثلاثين ثانية باقي لك 20 ثانية. Let's go guys. خليك جاهز. يلا
اوكي 1 2 اوكي 3 4 5 6 7 8 9 10. باقي لنا 3 جولات بعلمك حركه تزيد فيها المقاومه. ركز ها، بعلمك حركه الحين تزيد فيها المقاومه. انت مسكت الحبل الحين من اخر شيء صح؟ ابغيك شوي تقرب ايدك من النص وشوف كيف الثقل زاد. اوكي؟ طبعا في ناس في الجيم، اذا انت بالجيم اوكي بعرض لك صوره اوكي فيديو الحين تشوفه تسوي هالتمرين في الجيم بهالطريقه. اذا عندك هالجهاز تسوي بهالطريقه، في البعض عندهم منزلي، اذا عندك سوي تمرين بهالطريقه مش نفسي بحبل المقاومه، لا على طريقه الجهاز تشوف الصوره فيديو نفس الشيء. اوكي يلا شوف ها قربت ايدي ها، شوف قربت ايدي ها. اوكي نزل شوي ظهرك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي ريح، باقي لنا جولتين ها، اخر جولتين كذي بنكون خلصنا تمارين اليوم. باكر عندنا رينا، هي باكر هالعضله وهالعضله وهالعضله. الله يعينكم. انا كني خوفتكم. لا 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 الامور طيبه، ايزي خالص ايزي، بس حبتين سكوات وحبتين قفزتين خلاص. Let's go guys. الثاني الثاني عندك 10 ثواني، حاول انك تقعد ترتب امورك، اسحب الحبل من النص. اوكي let's go 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي هالجولة شوف على اخر جولة بخلص الماي. ها جايز ترى الاطالات مهمة. هيك اخر الفيديو بحط لك فيديو عن تمارين الاطالات موجود في اليوم ال60 تحدي 90 يوم. تدخل على هاليوم الفيديو مجزء، اضغط على الاجزاء اختار الاطالات وخلاص على طول ابدا سوي الاطالات. كذا 30 ثانية ليتس جو. يلا جايز 3 2 1 جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوكي جايز كذي خلصنا تمارين اليوم. الاول كانت صدر وظهر. ابغيك الحين تروح تسوي تمارين الاطالات اوكي، بعدها تريح. هذا اليوم بعدها باكر عندنا نفس ما قلنا ارجل بطال، بمعنى الساق من هني لين اخر اصبع من ايدك. ابغيك اللي فوق خله انا ابغي منك هالجزء، وان شاء الله نشوفكم. شدوا حيلكم جايز. اذا انت تشوف التمارين قليله ترى انت داخل مستوى ضخامه، انت مش داخل مستوى تنشيف وتكثر من التمارين. وكل جدول على حده بتشوف اختلاف. يعني الحين هذا الجدول اوكي، بعدها بفتره بتشوفون جدول ثاني انا نزلته، بتشوف الفرق بين انك انت تزيد في التمارين عشان تنشيف او انك تكون التمارين عندك قليله لا ضخامه. في هذا الجدول اهم نقطه انت تبغي تركز عليها انك انت تزيد اوزان قد ما تقدر بين جوله وجوله، على اساس تكسب عضل بشكل كبير. عشان تكسب مش بس عضل، خلى العضل، عشان تكسب قوه عضليه اكثر،
في التمارين الجدول الاخرى انت تكون عندك قوه انك ترفع اوزان اكثر. وضحت عندك النقطه؟ شد حيلك وان شاء الله تلاقون نتيجه بالاستمرار وبالاكل وبالنوم وبالهمه. كان وياكم اخوكم محمد فتنس. لا تنسى اللايك والاشتراك والتعليق وعطني تب اذا خلصت التمرين. سي